السلام عليكم الإخوان، كنتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم مرة أخرى في قناة ديالكم العلم نور. قبل ما نبداو ما تنساوش تابوناو خليو جيم، واللي ما فهم شي حاجة يخليها في كومونتير، وإن شاء الله غادي ندير شي فيديو نجاوب على التساؤلات ديالكم في آخر ديال الكور. وما تنساوش ان جيم ديالكم هي اللي كدعمني باش انني وكتعطيني التحفيز باش انني كنكمل معكم. ومرحبا بالتساؤلات ديالكم على الراس والعين. وان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نبداو في واحد اوتر فيديو اللي الكماله ديال لي دو فيديو اللي فاتوا، اللي هي لا ريبرودكسيون سيكسويل. دونك نبداو على بركه الله. La reproduction sexuelle, c'est la collaboration de 12 individus différents et de la même espèce, le mâle et la femelle, qui fournissent chacun un type de gamètes. شنو هي la reproduction sexuelle؟ هي la collaboration de 12 individus. كيفاش la collaboration de 12 individus؟ يعني كاين المرأة والراجل، يعني اتفاق ما بين المرأة والراجل باش انهم يولدوا واحد الكائن واحد اخر، ولكن خصهم يكونوا من لا ميم اسبيس. مثلا واش يمكن الانسان يولد مع حيوان؟ امبوسيبل، ما يمكنش. يعني خص انسان مع انسان، يعني امراه وراجل، يعني لا ميم اسبيس، نفس النوع، بقره مع بقره، حصان مع حصان. ما يمكنش حصان مع بقره. اوكي، هنايا لا ميم اسبيس، لو مال اي فيميل كي فورنيس شاكان ان type de gamète. كيفاش chacun un type de gamète؟ يعني لو مال كيعطينا لو سبرماتوزويد، اي لا فيميل عندها لوفير وعندها لوفول اللي غادي تخصب وغادي تعطينا واحد البيضه. يعني الراجل عنده الحيوان المنوي والانثى عندها البويضه، يعني chacun des gamètes هادو كيتسموا لي gamètes، يعني الامشاج الذكريه والامشاج الانثويه. واش كنقولوا له الامشاج الانثويه ولا كنقولوا له البويضه؟ المهم لوفول او لا لوفير se caractérise par deux phénomènes: le passage de la ploïdie ou méiose lors de la formation des gamètes ou cellules sexuelles. دابا هاد باش يمكن ان الراجل يعطينا الحيوان المنوي والمراه تعطينا البويضه، هاد العمليه هادي كدوز بجوج ديال لي فينومينز، كتميز، ماشي كدوز وانما تتميز بواحد جوج ديال الحوايج. شنو هما؟ هو لو باساج دو لا بلويدي او ميوز de la formation des gamètes ou cellules sexuelles. شنو هي لو باساج دو لا بلويدي او لا ميوز؟ شنو هي؟ كاينه لا ميوز وكاينه لا ميتوز. لا ميتوز هي ملي كتكون عندنا اون سول سيلول بحال هكا. حنا نشوفو هادشي في دوزيام في الكور الثاني. هكا كتبقى ديبلويد، يعني لا سيلول هادي فيها دوزين، غتبقى عندنا حتى هنايا دوزين، يعني تقلنا هاك وتقلنا هاك، دوزين. ولكن ابلويد عطينا 4 ديال لي سيلول بحال هكا. يعني حتى هذا كيتفرق على جوج، الصبغي هذا كيتفرق حتى هو على جوج، كيولي ان سول ان كروموزوم. هذا كيتسمى كامل كروموزوم، وهذا سي ان كروماتيد. ملي كيتقسم على جوج سي ان كروماتيد سونترومير. اوكي، donc le passage de la diploïdie vers la ploïdie، يعني من دوزين لان سول ان، 4 ديال لي زين.
يعني كل سيلول كتعطيك 4. اوكي، هذه هي لا ميوز. ولا ميتوز حاجه اخرى كما كتشوفوا معنا هنايا، ها هي لي غوناد سيلول جيرمينال. دوزين ميوز تعطينا 4 ديال لي سيلول ابلويد، سو سون لي سبيرم، وهادو ديبلويد كيبقاو دوزين. وحنا باش تكون عندنا فيكونداسيون خصهم تكون عندنا ان وحده. علاش ان وحده؟ حيت الراجل كيعطينا ان والمراه كتعطينا ان، وكيتجمعوا بيناتهم كيعطيونا دوزين. اوكي، حيت ما يمكنش الراجل اللي عطاك دوزين والمراه عطاتك دوزين، شحال تولي عندنا 4 ان؟ ما يمكنش هادي، ما يخرجش لنا انسان، يخرج لنا شي حاجه اخرى. فهمتي؟ حيت الانسان في الطبيعه ديالو الصبغيات عندنا فيهم دوزين. هادوك اللي فيهم 3 ان كتلقاه مسكين مونغوليان مريض مسكين الله يشافيهم. هادو اللي عندهم 3 زين كيتسموا المالادي تريزوميك، وقيلا تيقولها التريزوميك، مرض داون، كتلقى عندهم 3 ان مرضين مساكن هادوك الله يشافيهم. حنا الانسان العادي عندنا دوزين، وما يمكنش الراجل يعطي دوزين والمراه تعطي دوزين وتولي عندنا 4 ان. يعني حيت لا مشينا من دوزين لدوزين خصها تكون عندنا لا ميتوز، ولكن الا مشينا من الدوزين الان غتكون لا ميوز ماشي لا ميتوز، وكتسمى هذا لو ستاد ابلويد. هذه كتسمى ابلويد، هذه دي بلويد. هي دي يعني شنو؟ دي هي جوج، دي بلويد ابلويد. اوكي، يعني هذه سو كاركتيريز باغ دو فينومين، يعني لو باساج دو لابلويدي فيغ لا ديبلويدي. و لا دوزيام شوز اللي كتميز به هي لا فيكونداسيون. assure le retour à la diploïdie et correspondant à la fusion des deux gamètes, le mâle et femelle, en une cellule œuf fécondé ou zygote, point de départ d'un nouvel individu. يعني حنا قلنا هادي، يعني قلنا كتميز بلابلويدي، يعني كتمشي لان، يعني من دوزين لان، ياك كتميز بلا بلويدي، يعني تتميز بلا ميوز، ياك. وكتميز بحاجه اخرى بلا فيكونداسيون، يعني ان و ان. شنو هي لا فيكونداسيون؟ هي التزاوج او الاخصاب، ولا ان دوزين، يعني لو باساج دو لا بلويدي فيغ لا ديبلويدي، وهي اللي مكتوبه هنايا. fécondation assurant le retour à la diploïdie، يعني كنعودوا لا ديبلويدي. حيت حنا في الاول هنايا كانت عندنا ديبلويد ولاتنا ابلويد، عاوتاني لو روتور على ديبلويد يعني رجعت لنا ديبلويد، يعني ديبلويد يعني دوزين. لو مال اي فيميل اي اون سيلول او فيكوندي، وهاد لو دوزين هادي كتكون يعني فيكوندي. علاش؟ حيت تلاقى الان ديال الراجل مع ال ديال المراه، يعني راه يعني لو سبرماتوزويد يعني الحيوان المنوي كيكون ان، ولوفول يعني البويضه ديال المراه كتكون ان. هذا كيخص بهادي كيوليو دوزين، وهذا كيتسمى الاخصاب او لا فيكونداسيون، او لا كيعطيونا اوف فيكوندي يعني بيضه مخصبه، او لا كتسمى زيغوت، هي بيضه مخصبه كتسمى زيغوت. هذا الاسم العلمي ديالها اوف فيكوندي كتسمى زيغوت. لو بوين دو ديبار دان نوفيل انديفيدو، ومن هذيك البيضه فاش غادي تنتج لينا واحد الانسان او لا واحد الحيوان او لا نبات، حتى نبات حتى هو كدوز من لا فيكونداسيون. اوكي، يعني من هذيك الزيغوت غادي تنتج لينا انسان، من ديك البيضه من هذيك السيلول غيولي لنا انسان، غيبقى يتكاثر ديك لا سيلول حتى غتكون الانسان. اي انسان اي حاجه على وجه الارض دازت من هذه المرحله هذه. 3 تيب دابا عندنا انا غادي نشوفوا هذه 3 تيب اون فونكسيون دو لا مورفولوجي دي غاميت، ليزوغامي، لانيزوغامي اي لوغامي. كاينين 3 تيب اون فونكسيون يعني لا ريبرودكسيون اسيكسويل سيكسويل فيها 3 تيب، فيها 3 تيب ديال لي فيكونداسيون، يعني 3 الانواع ديال التزاوجات. كاينه ليزوغامي. شنو هي ليزوغامي؟ هي غاميت موبيل اي دو ميم تاي، يعني كيكون لي غاميت يعني كيكون مثلا لو سبرماتوزويد اي لوفول كيكونوا بجوجهم كيتحركوا، لي غاميت كيكونوا بجوجهم كيتحركوا، يعني ديال الراجل وديال المراه كيكونوا كيتحركوا بجوج بهم.
كيتسمى او فيكوندي او لا زيغوت. ملي كيكونوا بجوج بهم كيتحركوا عندهم لي فلاجيل. يعني شنو هما لي فلاجيل؟ هما الديالات هادو اللي خارجين لهم اللور، هما باش كيتحركوا، هما باش كيعوموا بحال الحوته عند هذاك لو ناجوار اللوراني. هادو عندهم لي فلاجيل كيكونوا كيتحركوا، يعني موبيل هي كيتحركوا. كنسميوهم ايزوغامي. ايزو يعني ايدونتيك، يعني بحال كيتسموا ايزوغامي. كاينه الثانيه لانيزوغامي، يعني ما كيتشابهوش، يعني المراه والراجل بجوجهم موبيل. غاميت موبيل يعني بجوج بهم، اي دو تاي ديفيرونت، يعني المراه كبيره والراجل صغير. غاميت مال بتيت فيميل غروند كتسموا لانيزوغامي. او فيكون ملي كيتخصبوا بيناتهم كتسمى او فيكوندي او زيغوت. كاينه لوغامي، غاميت مال موبيل اي دو بتيت تاي، اي غاميت فيميل ايموبيل اي دو غروند تاي. بحال اللي عند الانسان، ها هي المراه، ها هي لا فيميل عندها ما كتحركش، اللي فيكسي، و لو مال كيتحرك اللي هو بحال الحيوان المنوي مع البويضه ديال المراه. حنا عندنا اوغامي، عندنا لو تيب دو ريبرودكسيون، عندنا لوغامي. ها هو كيتخصبوا بيناتهم كيعطيونا او فيكوندي او لا زيغوت. كاين le gonochorisme et l'hermaphrodisme. شنو هو le gonochorisme et l'hermaphrodisme? Les deux types de gamètes peuvent être produits par deux types d'individus différents. يعني هادوك لي غاميت اللي شفنا حنايا، يعني هادوك الامشاج يقدروا يتبرودويزاو بار دو تيب d'aindividus différents. يعني من طرف جوج الانواع ديال لي زانديفيدو، سوا غونوكوريزم سوا اغمافروديزم. نشوفوا شنو هي غونوكوريزم وشنو هي اغمافروديزم. Espèce gonochorisme ou à sexe séparé, produit d'un type de gamète et un seul tout au cours de la vie. L'exemple de l'homme. هنا اش كيقصدوا لينا؟ هنا لو غونوكوريزم شنو هو مثلا بحال حنا الانسان، او لا بحال الاغلب، ماشي الاغلبيه نقول، وانما الحيوانات اللي كنعرفوا حنايا، مثلا البقر، الاحصنه، الحمير، مثلا شنو اخر، لي شيان، لي شا، لي بحال الامثله اللي عطيتكم. هادو الراجل فيهم، مثلا الانسان الراجل كيعطينا الامشاج الذكريه اللي هي الحيوانات المنويه، والمراه كتعطينا البويضه. ياك باش نفهمكم مزيان، ليغمافروديزم العكس ديالها. espèce hermaphrodite produit des deux types de gamètes au cours de la vie. مثلا بحال لي زيسكارغو، مثلا بحال البوبوشه او البعبوله، ولا ما عرفتش كيقولوا لها بوبوشه نقولوا لها. لي زيسكارغو اللي هما غلاله هادوك عندها لوفير وعندها لي تيستيكول، كتسمى لوفو تيستيس. يعني عندها لي زاباري بجوج بهم. يعني تخيل معايا ان غلاله عندها المبيض وعندها عندها لاباري اللي كتنتج لنا الحيوانات المنويه. يعني كتنتج لنا جوج لي دو تيب دو غاميت، يعني كتنتج لنا البويضات وكتنتج لنا الامشاج الذكريه. وتخيلوا معايا سبحان الله. يعني هنا فين كاين الفرق؟ كاين اسبيس غونوكوريزم بحال حنا الانسان، الراجل كينتج الحيوان. واش الراجل كينتج لنا حنايا البويضات؟ واش الراجل عنده رحم؟ ما عندوش، كينتج لنا غير السبرماتوزويد، يعني غير الامشاج الذكريه. ولكن ليغمافروديزم فيه فيه انواع كيقدروا انهم ينتجوا. سواء حنا غادي نشوفوا الانواع ديالو باش تعرفوا الانواع اللي فيه، خصكم تعقلوا عليهم. كينتجوا لنا الانواع بجوج بهم، سواء كينتجهم بجوج بهم في دقه واحده، سواء كينتج هذا العام نوع والعام الجاي نوع. مثلا هذا العام يعطيك الحيوانات المنويه، العام الجاي يعطيك دي زوفول، يعني يعطيك بويضات. العام عاوتاني اللي من وراء الحيوان. وكاين عاوتاني حنا غنشوفوا باغ ديتاي باش ما ندخلوش في الهضره بزاف ونضيعوا في الوقت في الفيديو. المهم لو غونوكوريزم هو اسكس، عقلوا على اسكس سيباري، يعني الذكر ماشي هو الانثى، اسكس سيباري. هنا لا،
le produit des deux types de gamètes يعني العكس ديالها. L'hermaphrodisme simultané, نشوفوا شنو هو l'hermaphrodisme simultané. L'individu produit les deux types de gamètes en même temps et au même moment de son cycle et porte soit deux gonades différents, testicules et l'ovaire, les vers de terre. يعني l'hermaphrodisme simultané يعني أنا نقول لك شنو هي hermaphrodisme. يعني هي بيسيكسوال يعني عنده الجنسين بجوج خنثوي مثلا وقيلا كنقولوا لي خنثوي يعني فيه الراجل والمراه سيمولتاني يعني في نفس الوقت كيقدر انه يبرودويزي لك الحيوانات المنويه ويعطيك لي زوفول. وكاين التيرناتيف يعني هي متعاقب يعني يقدر هذا العام يكون امراه والعام الجاي يكون راجل، العام اللي من وراه امراه العام الجاي يكون راجل، او لا كيدوز واحد الفتره من حياته كيكون فيها انثى ومن بعدها الفتره الاخرانيه كيولي ذكر، او لا كيكون ذكر وكيولي انثى من بعد. وهذا الشيء غادي نشوفوه باغ ديتاي في هذا الباراغراف الجاي. L'individu produit les deux types de gamètes en même temps et au même moment de son cycle de porte. يعني بالنسبه للسيمولتاني كيبرودويزي لي دو تيب دو غاميت en même temps يعني كيبرودويزيهم ديما يعني عنده لي زاباراي بجوج، عنده لي تيستيكول وعنده لوفير يعني عنده l'appareil reproductrice mâle وعنده l'appareil reproducteur mâle et l'appareil reproductrice femelle. يعني عنده l'appareil reproductrice femelle et mâle يعني عنده كيصنع لنا الامشاش الذكريه والامشاش الانثويه. وعندنا هنايا ليكزومبل ديال لي فير دو تير اللي هما هادو يعني الدودات ديال الارض. Soit un seul type de gonade produit les deux types de gamètes. يعني soit عنده les deux gonades يعني عنده testicule ou l'ovaire مفارقين بيناتهم، او لا عنده اباراي وحده فيه كتخدم لنا جوج خدمات، كتخدم مراه وراجل. اباراي وحده كتخدم الخدمه ديال فيميل وكتخدم الخدمه ديال المراه، يعني كتصنع لنا لي سبيرماتوزويد وفي نفس الوقت كتصنع لنا لي زوفول. بحال لي زيسكارغو عندهم كتسمى لاباراي اوفو تيستيس. علاش اوفو تيستيس؟ عند اوفو جايه من لوفير، تيستيس يعني جايه من تيستيكول. بالنسبه لي زيسكارغو اللي هما غلالات هادو عندهم لاباراي كتبرودويزي لي دو تيب دو غاميت. نتمنى انكم تفهموا. l'hermaphrodisme successive يعني alternative. L'individu est d'abord d'un sexe puis devient un autre sexe. يعني في الاول كيكون في واحد لو سكس، واحد شويه كيولي في سكس واحد اخر. يعني مثلا كيكون مراه شويه كيولي راجل، او لا كيكون راجل شويه كيولي مراه، او لا كيكون راجل كيولي مراه كيعاود يولي راجل كيعاود يولي مراه كيعاود يولي. غنشوفوا هذا الشيء باغ ديتاي. عندنا 3 تيب. كاين لا بروتوندري كتسمى لا بروتوندري وهذا الشيء غتحفظوه، او لا بروتيروندري هذا الشيء خصكم تحفظوه. دابور مال بوي فيميل. ليكزومبل عندنا ديال لي ماس كروفيت دورات. هنا شنو كيولي؟ كيكون في الاول مال. تخيل معايا واحد مثلا، كنا تخيلوا معايا ان هذا الحيوان هذا غيعيش واحد الفتره ديال لا في قد هكا. مثلا نعطيكم مثال، واحد الفتره ديال لا في اللي هي قد هكا، مثلا نقولوا فيها 4 ans. اوكي، هاد 4 ans هادي غيعيش فيها دابور مال بوي فيميل. يعني يقدر يعيش لينا واحد 12 ans منها مال، ولي 12 ans اللي من بعد منها غادي يعيشها فيميل. اوكي، هذه هي لا بروتوندري او لا بروتيروندري. وشنا هي لا بروتوني او لا بروتيروني؟ هي العكس ديال لا بروتوندري. دابور فيميل
بوي مال. وعندنا ليكزومبل هنا ديال ميرو. بالنسبه لهذا الصنف هذا ديال الحيوانات كيكون العكس ديال هذا لا بروتوندري كتكون دابور مال بوي فيميل. هذا كيكون العكس ديالو، تيكون دابور فيميل بوي مال. يعني كيعيش الحياه الاولانيه ديالو كيكون فيها انثى، من بعد كيوصل لواحد المرحله كيولي ذكر. وانا غادي نحاول نتيليشارجي دي فيديو من اليوتيوب اللي كيشرحوا هاد الامثله هذه ديال لا بروتوندري اي لا بروتيروندري. حيوانات اللي غادي نشوفوهم بنفسكم كيفاش كتحول من الجنس لواحد الجنس اخر. وانا هذا الفيديو غادي نخليه لكم، نقدر نحطو لكم من وراء هذا الفيديو هذا، حيت يقدر يكونوا فيه حقوق النشر. نقدر الا ما لقيتش كيفاش ندير نحطو، غادي نشوف لكم لي ليان نحطوهم لكم وتفرجوا فيهم من راسكم. لقيت كيفاش غادي نشوف لي فيديو وغادي نحاول نصاوبهم من راسي ونحطهم لكم. لو ميرو، ديروا جوجل وكتبوا لو ميرو وغادي يطلع لكم وغتعرفوا لو ميرو شنو هو. بالنسبه الثالثه troisième type, l'hermaphrodisme alternant, le changement de sexe plus d'une fois au cours de sa vie. L'exemple des huîtres. Les huîtres هما بوزروق اللي كنعرفوه حنا بالاسم ديالو بوزروق، اللي فيه جوج ديال لي كوكياج كتحلهم عاد كتلقى فيهم واحد الحيوان لداخل. هذاك سي ان هيرمافروديزم التيرنون. كيفاش هيرمافروديزم التيرنون؟ كيبدل لو سيكس ديالو كل مره، يعني كيكون مره فيميل مره مال، مره فيميل، على حساب او كور دو سا في. مثلا غيعيش لينا كما قلنا، كما نعطيو ليكزومبل، كما عطينا ليكزومبل ديال لا بروتوندري الى بروتوني، يعني لي ويتر. هذه هي لا في ديالهم. مثلا حنا نعطيو مثال، ما عرفناش حنا شحال كيعيشوا، ولينا نعطيو مثال. مثلا كيعيش 2 ans اولا نديرو 4 ans، حسن نديرو 4 ans. في العام الاول غيعيش انثى، يعني غينتج لنا دي زوفول. في العام الثاني غينتج لنا دي سبرماتوزويد. في العام الثالث غينتج لنا عاوتاني دي زوفول. في العام الرابع غينتج لنا دي سبرماتوزويد، يعني التيرنون. يعني سي ان هيرمافروديزم التيرنون. هيرمافروديزم قلنا هو اللي كيكون خنثوي، بالعباره بهذه العباره هذه خنثوي. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. هنا عندنا لي زيكزامبل دو ليماس اي لا دوراد. قلنا ليماس اي لا دوراد هما تيب بروتيروندري، يعني دابور مال بوي فيميل. هنايا عندنا ليكزامبل دي ميرو. لي ميرو هما واحد الحيوانات اللي كيكونوا دابور مال بوي دابور فيميل بوي مال، يعني كيكون في البدايه ديال الحياه ديالو فيميل، شويه كيولي مال. وكاين واحد ليكزامبل واحد اخر كنت شفتو في واحد الفيديو في واحد لاباج سميتها زابين سوفاج. قلبوا على زابين سوفاج غتلقاو واحد ليكزامبل ديال واحد السمكه كتكون في الاول ديالها فيميل، شويه كتولي مال. وغادي نحاول نشوف لي ليان ونحطهم لكم باش تشوفوا بعينيكم، باش تفهموا مزيان لي زيكزامبل كيفاش. هادو لي ويتر كما قلت لكم بوزروق. ايوا هنا لا فان ديال هاد الديابوغرام هذا. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الكور مزيان. اللي ما فهمش شي حاجه يخليها في كومونتير، وان شاء الله غادي نحاول نجاوبكم في اقرب وقت. ومسيرة موفقة، وما تنساوش تابوناو وديروا جيم الفيديو وفعلوا الجرس ديال لاباج باش فيما نحط شي حاجه توصلكم ان شاء الله. وتهلاو في راسكم والله يعاونكم.